Aggrave les choses. Eh bien non, ça n'est pas le pain ni le gluten, mais la tomate, car elle contient des molécules particulières comme la lectine qui agresse directement vos intestins et qui peuvent créer des micro-perforations. Cette molécule est présente d'ailleurs dans de nombreux aliments qu'on croit sains, comme la tomate donc, mais aussi les aubergines, les haricots, les poivrons. Sans que vous le sachiez, votre organisme est régulièrement agressé. Le pire est que c'est une fonction bien précise de la digestion qui du coup se dérègle. Et lorsque cette fonction-là se dérègle, eh bien ça entraîne tout un tas de perturbations importantes sur le corps, comme de la prise de poids, des problèmes digestifs, de la fatigue, des douleurs articulaires et même des problèmes de peau. Et je suis bien placé pour vous en parler parce que j'en ai souffert pendant plus de 10 ans. Et après avoir essayé tout un tas de méthodes et de régimes alimentaires pour m'en sortir, j'ai réussi à trouver la solution. J'ai purgé en douceur mon système digestif et j'ai retrouvé des intestins quasi neufs en seulement 5 semaines en suivant une technique alimentaire très simple. Elle consiste à combiner certains aliments précis qui à la fois purgent l'intestin et le régulent en lui permettant de fonctionner de manière optimale. Si vous êtes intéressé pour savoir comment utiliser cette technique chez vous, cliquez sur le lien qui apparaît. Quand vous cliquez sur le lien, je n'ai absolument pas besoin de votre email ou d'aucune de vos informations. Vous arrivez directement sur une vidéo explicative dans laquelle je vous révèle pourquoi votre système digestif aujourd'hui ne fonctionne pas correctement et ce que vous pouvez faire pour y remédier. Vous allez voir comment ce protocole rapide et simple rééquilibre l'organisme sans que vous ayez à vous bourrer de compléments alimentaires, de probiotiques ou d'autres choses en tout genre. Grâce à ça, vous allez retrouver de l'énergie, de la vitalité et surtout une digestion saine. Cette vidéo explicative est encore en ligne pour quelques temps seulement. Assurez-vous. السلام عليكم. Bonjour الخير، راح نهضروا زوج كلمات و شويه silence. معليش نديروا قسما، ça vous dérange pas؟ Non, non. ها؟ Allez-y. ديروا لنا قسما من فضلك. دقيقة نسمعوا l'hymne national نحترموا بعضنا. صوفيا. مليح. هاني هاني. الو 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 الو. شوفوا نبداو من الاول واسمعوني مليحه، اسمعوني مليح واش غنقول لكم. حنا في الاول ما كانوش عندنا les frontières 14 شهر، كاين ناس ماتت ربي يرحمهم، l'essentiel ناس هداهم ربي، وكاين رجال خفاء حلونا les frontières، عطاونا une décision le 16 حلوا les frontières le premier. Les conditions ما عجبوناش، بصح واش يدير الميت في يد غسالو باش نتفاهموا. حنا دركا انا الحاجه اللي ماشي عجبتني كيفاه في مارسيل كاين طياره، كيفاه نهضر spécial ليون، كيفاه في باري كاين زوج طيارات وليون ما كاش. السبت اللي فات وقفنا كنا كاع ضد حلوا الحدود بدون شروط. قال لك تاخذوا القرارات العلميه tout ce qui est médecine et tout، انا ما رانيش مانيش je suis pas compétente. Donc كاين الناس حنا دوك اليوم جايين على المطلب الاول هي الطيارات في مدينه ليون وعلى المستوى les autres aéroports. المطلب الثاني الناس اللي عندهم دراري ما يقدرش يخلص، الله غالب، فهمتوا؟ الناس عندهم 5 دراري ما يقدروش يخلصوا. حاجه ثالثه les agences، كي دير les طياره و les agences ما كانش، كيفاش واحد يطلع حتى لباري يروح يجيب billet ولا يطلع لمارسي ما كانش. علاه كاين deux agences باش نفهموا؟ Tellement سرقوا البلاد وكلاو البلاد هادو تاع. Bonjour, je m'appelle Joanne Caroline, j'ai 40 ans, je suis réunionnaise et je viens de m'installer à l'île Maurice dans Algérie. ما نولوش ندخلوها politique. غلطوا داروا deux agences على مستوى فرنسا، قسموهم deux، الجنوب والشمال. انا نهضر بالدرجه، الجنوب والشمال، وحده تمثل باري وليون ولا تابعه لباري، والاخرين تمثل الجنوب tout ce qui est مارسيل. اليوم المره اللي فاتت السبت اللي فات، انا سمحوا لي قلت لكم ما جيتش كنت في البالون. السبت اللي فات جات ناس دارت مطالب خاصه ليون، tous les consulats واحد ما هبط، وانتم راكم شاهدين. مسيو عبد العزيز معيوف هبط دا كامل المطالب تاعنا. واش تحقق من المطالب هذا؟ تحققوا زوج حوايج بصح خير من والو. قال لك les étudiants، les retraités، ذوي الدخل، الناس اللي ما عندهمش بزاف دراهم، les étudiants، les retraités، apparemment les RSA، les chômeurs، les handicapés. هادو هاني نهضر، هادو خليني نهضر خويا ما تقاطعنيش. هي جاياش هذه؟ Non خليني نهضر، لا خليني نهضر، خليني نهضر، خليني نهضر، ماشي خدمه هذه تقاطعني. ومن بعد نعطي لك الميكرو، خليني نهضر، خليني نهضر. كيفاش تقولي لا؟ انا نشرح تقولي لا. إيه دوك نعطيك الميكرو نستنى نهضر. لا لا ماشي question. Non, doucement, بالعقل خويا اسمعني. نهضروا هضره منطقية اللي يسمعوها الناس ونفهموها. يعني راك الهضرة هضرنا هذيك الخطره، خليني نكمل واش يدير لي ال consul. يا اخي انت راك جيت، يا اخي انت جيت نهار السبت وهدرت وتبعناك وهدرت، ومن بعد موراها راك جيت demandيت l'audience مع ال consul. غادي تاع تطلعوا تشوفوا ال consul، هذو oublié، واحد ما يروح يشوف ال consul، اللي يحب يجي يهضر معنا يجي هنا. راني نهضر بزاف، راني نهضر بزاف، فهمتوا؟ حبسنا، قلنا باللي كاين المطالب اللي تحققت، ماشي زوج حوايج بصح خير من والو. الحاجة الاولى هو انه هاد الناس ما يخلصوش. الحاجة الثانية اللي رانا دركا ن demandيو فيها اللي هي الطياره. دوك انت تقول لي ال consul، ال consul طيارة مش تاع باباه، مع كل احتراماتي. ال consul عنده حاجة واحدة يلحقها. حنا المطالب درناها وحطها في le site officiel وراكم كاع شفتوها. درك اليوم كاين قنصليات، كاين ناس باش تخرج وماهيش طالب. انا دوك ما رجع نضرب على الناس كامل، كل واحد يتحمل المسؤولية تاعو. كيما هنايا كل مواطن راه جاي على la famille تاعو، صح ولا لا؟ لا، كل واحد جاي يضرب على حقه، كل واحد مدخل تاعو، انسان يكون عقلاني. درك المشكل حنا اليوم بالذات حنا ن demandيو الطيارات اللي ما فيها حتى هضره. وبعض وانا واش قالوا لي؟ قالوا لي ان شاء الله ان شاء الله normalement خير بكم moins 15 jours ولا على l'aviation tout. Normalement اليوم elle est programmée ماشي غدوه، normalement ça dépasse pas le 15. اما البابور ما نقول لك لا وحده لا زوج خويا، انا نقول لك الطائرات sont programmées، l'essentiel تجيب لي طيارة اليوم. فيما يخص البابور عندنا un seul bateau اللي راه جاي تاع باجي مختار، جاي من la Chine، هذا qui va faire deux allers-retours، deux voyages، يدير le 21 و le 28. درك الناس راه هنا كل واحد راني حاسه به، وانا ماني في دورها ماني في عرضها، ما راني داخله، ما عندي حتى مشكل. درك اليوم واش رايحين نديرو حنايا؟ حنا اليوم لازم السلطات اللي راهي من هيه لازم تجيب لنا الطيارات اليوم، هذه ما فيها حتى نقاش. ثانيا ينقصوا للناس اللي ما عندهاش، اللي عنده ذراري. كاين واحد قال لك اخويا انا ما نديرش ال PCR. يا خويا ما ديرش ال PCR وما تدخلش l'hôtel، ربي يسهل عليك، بصح خمم. دوك حنا كان كاع نقولوا ما نديروش l'hôtel، انا مانيش معنية بالامر parce que مانيش رايحه، بصح malgré ça ندافع عليكم. دوك انت تقول انا ما ندخلش l'hôtel، سمحنا نعرفوا خير من العلميين، نقول خويا ما تدخلش l'hôtel، خويا انا نغلق، voilà. يغلق هاي مغلوقه. Voilà، الا يقول لك انا نغلق، انا نهضر لك واش راح يكون نغلق. دوك اللي قادر، ايه اسنى اسنى، صح. دركا انا دركا نقول لكم حاجة خايتي، رانا نعرفوا كاع بعضنا ورانا جزائريين. اللي قادر يروح، حنا ماذا بينا الناس اللي عندها urgence، le décès، الشيوخ هذو اللي ما يقدروش même pas يطلعوا، الناس اللي خلى مرته ولاده، الناس اللي زادوا عندهم ذراري ما شافوهمش، سبحان الله، خلوا الناس هذو يروحوا. وحنا اللي رانا مع رجالتنا ولا مع نسانا ولا مع ولادنا راهم يقراو à partir ان شاء الله le 30 جوان تبان. 10 produits gagnants, c'est ce que je vais t'offrir maintenant. Alors, je vais t'offrir un kit complet. انا وحدهم، لا لا، ما كاينش autorisation، تدخل كيما تحب، bien sûr تروح كاع، c'est normal. الناس كاع حنا ن demandيو حاجة واحده، طيارات باش الناس تروح. واش قلت؟ اصبر اصبر، bien sûr الطيارات، وحنا على رانا الطيارات في كل المطارات pour tout le monde، ها bien sûr. استنى استنى، الطيارات شنو demandé الطيارات؟ ها راني demandé تولوز، انا اليوم قبل تاع تولوز تاع الاخرين، وين كاين المطارات تقدر تركب اركب. اسمح لي اسمح لي خويا، اسمح لي خويا، غادي نجاوبك غادي نجاوبك. غادي. خويا غادي نجاوبك غادي نجاوبك غادي نجاوبك غادي نجاوبك خويا، غادي نجاوبك. سامحوني خاوتي، خاوتي كاينه حاجه، سمعوا مليح سمعوا مليح خاوتي. انا جاي معاك انا جاي معاك انا جاي معاك، خليني نجاوبك ولد بلادي، خليني نجاوبك. عندك الصح ولد بلادي، شوف هنا عندك الصح عندك الصح. شوف عبد العزيز. عندك الصح. كاينه حاجة كاينه حاجة يا جماعه، كاينه حاجه، الله يخليكم يا جماعه، سمعوني كلمة كلمة كلمه، سمعوني سمعوني، شوفوا.